انا تو اكتشفت انا لو فقر لو ما عندي حظ. يعني بنيه حبيبها عايفها صار له سنتين عايفها. اول امس ارتبطت فيها انا، تعرفون رسائل اتصال، حتى هاي ثاني صارت اصغر من هاي وعلى هاي ونايم هيك. المهم شو هذا؟ رجع اليوم على حظي. ولك انت معايفه صار لك سنتين، ايش رجعك؟ لانه فوق هذا الضم كله كانت حاطه مال كده كده يا قلبي. طبيت لها قلت لها ايش بيك؟ قالت ولي روح لك فدوه، وينك بجمالك انت؟ ولك انت عوضي، ولك انت عوضي، وهيك واغاني وسوي الوايس. سفرتين انا مأجل من وراها سفرتين. جماعتي خبروني قلت لهم ما اطلع، قلت لهم مريض ما اقدر اطلع. هو كذب انا على مود هي. لا النوب اليوم كاتبه واخيرا رجع لي ال ex. قلت ليش رجع لك ال ex؟ ليش كذبتي على يومين؟ ولك يومين صرنا انا وياك طلنا مجال، وش حتى لو عاطس ما لاحق، حامد رب العالمين وشاكره. لانه طبيت على صورتي سمين واقرع وراسه صغيرون كان شيشة مال عطر. قلت لها ايش حبيتي بيه؟ تقول لي لا ولك حنين. ونسيت اقول لك سيجو شكرا لان قضيت وقت وياك. اقول شنو الوقت وياي وليش قضيتي؟ وليش الله لا يوفقك، ليش بحت لحيتي طاحت من القهر، طاحت فصل. ليش انت الخنيث؟ خنيث ايش رجعك؟ ولك سنتين عايفه، سنتين عايفه ابو حلق الخايس، سنتين ترجع لها تجيب ليلة ويوم تطب ببايسكلك. وانت ايش دعوه هالرخص هذا؟ ايش دعوه هالرخص؟ مو قلتي لي انا اغلى بنيه بالدنيا؟ مو انت قبلك من سولفتك على حبيبتي القديمة ومن قلت لك حبيتها والله وفقها وسافرت، تتذكرين؟ قلت لي تولي هي ذن الطماعات، ذن ما يدورن حب صدق. قنعتيني انه انت احلى بنيه بالدنيا. وانا نشرت حالها بالواتساب شافتها حبيبتي القديمة، وانا عود يعني جاي اتباهى بيها قدام العالم. شقلها هسه شقلها؟ اي نتلت.